السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقاريه. خوتي العزاز، جبتكم واحد appartement كاين في شارع مولاي اسماعيل في ال centre-ville، في شارع مولاي اسماعيل، نعم، في الطابق العاشر، مساحة الطابق العاشر. و appartement ديالنا خوتي محفظة في الطابق العاشر، عمارة جديدة les ascenseurs ديالها كبارين في شارع مولاي اسماعيل اخوتي، واطلاله على الشارع. هذا اطلالة ديالها كاملة على الشارع، شارع مولاي اسماعيل. الثمن ديالها 65 مليون، 65 وفيها المفاهمه. مساحة 50 متر، 50 متر، والثمن قابل للنقاش. 65 في شارع مولاي اسماعيل اخوتي. appartement تماك يعني نتوما كتعرفوا الاثمنه ديالهم، 80 مليون، 85 حتى 110. المهم هذه الثمن ديالها 65، مساحة 50، حفظه، الطابق العاشر. اللي بغاها تواصلوا بالسيد 105 وشكرا. السلام عليكم.